دورة زويتي حامشاي سمن نعاوي صم بس ما بولد ومنفس قدوس أحدو أملاك أمين انقع نيد بعالة دورة زويتي أبصحكم أبصحنا دورة زويتي حامشاي سمن عاوي صم انتخون دورة زويتي مالت ما أخلص بزعوا نايقويتانا المدهنينا إيسوس كريستوس داق ماي مساعد بفولي نذكرلو سلسة غزيات ألو እቲ ሓደ ኣብ ወርሒ ጳጉሜን ክኸውን ከሎ እቲ ካልኣይ ድማ ኣብ 4 ክሳብ 6 ሕዳር ዘሎ ደብረ ዘይቲ ዝበሃል እዩ። እቲ ሳልሳይ እውን መበል 50 ሰንበት ናይ ዓብይ ጾም ደብረ ዘይቲ ሒዝናዮ ዘለና እናተባሃለ ዝጽዋዕ እዩ። ደብረ ዘይቲ ብሸነኽ ምብራቕ ኢየሩሳሌም ዝርከብ ጎቦ እዩ። ወንዘ ይነብር እግዚእነ ውስጠ ደብረ ዘይት ቀርቡ أهابيه أردعيه أنت بهتيتم كم زبل ماتيوس ينجل معرف 24 فقط 3 قويتانا أملخنان مدهانينان إيسوس كريستوس أو دور زيت تقميت كله قدسان هاريات بحيث إلهم تأمرتي ممساخان ناي مودة عالم ملكتات انت أيو زي معاز إيو زخون اسكن قارنا أنوالو ناو مسكرو بزعوا حلفة عالم داقم مساعات زمهار الأنباس لزخنا إذا سنوات زياء دور زيت تهالت أوزا سنوات زياء زمر مزمورن زنبب مصحفتن نتي قويتا أو دور زيت زمهارو بزعوا مستر مساعات ملكت حلفة عالم زملكت إيوم قدماي مساعت قويتا بتحتنا عم بالعمال توليد إيو داقماي مساعت قنا بخوري بألفي آلاف قدسان ملاقتو تعجو بخبابة تسبت مقرما ملكوت بمسكنا إيو نزي داقماي مساعتو من قد تصرق ملكتات قلقاءاتهم لومي نعزو ألنا عانا خرستوسية نالو بزحان بسميك موزو إيوم أمو نبزحانوهن كسحتو إيوم نايزي ملكت قدماك المحازي بسن خرستوس موزيوم نيرم بدحر حزد ما بزقددك موزو إيوم بسم كريستوس تكالات أمنت زمسرتو كريستوس بحلم رأين تجليس اللي ناولو زمسون دحر حزون زمسو زلون عزيم بزحان إيوم مسحتي بمقانم دماء نخيس حتنا كنت انقع أو هايمانتنا تنعنا كنت قاومون أوكي إياسوتكم كيس حتكم تتنققوا إلو يتنققنا وكأن ورا وكأن كتسمعيكم هزوينا هزوي منقستقون نام منقستك اللي عليو هاجر مس هاجر أوش هاجر ننحرحدو أم منقص دران بيت السمن أو حدث سكان نفسن وكأن فللين زكا فقلو زمن بمهلاونا نتي تأمرتي مساعتو برهي قورا أببت أدمات ميتن فيران من قد مدرن خخون أيو بتفترن سب بزرحن هلك إيت هزبي بمن قد مدري بزخافة سعبين بسقال تفترين لما عالم تناوي سام هلاوا ردو تمرتي مساعتو أيوم معول زمن أزتو هالا اللقيزة كوري إخلامين دركن تمية عاد أون زقددلو جزء أيو كابزي زقددلنا رهبة نفسي تمية إنجيران سم إماين زي كونسي رهبك على إجزاوير مهلاو أيو سو هايمانت حاديكو نعالم استجزءلو زيادة على إجزاوير عدهون عد نقطن زهو نسرع نسبورتنياتاتن ندرفت توسأتي وزي زأمسولن بمهلاو اتيجيزة مقراو زرد إيو بتاقويتانا أملخنا مدهانينا إيس كريستوس بحايلن بعاوي يكورن زمسألا معالتي مدري نوتم حيزاتهم زنورات كتراكب إيا ولد أقوال هي كريستوس بزفرح قرمو كقلص إيو شعو مودعتان مفصمتان زيولون وعاد كم ماي كرمتي كوحوز إيو مسات أي مورقن زسن بالبريجليتان دمس نغرقادن حيالي مسمستان كعا نوعاتن كفن إيو إزي كعا زيفن زقرزن زفلالن بصحيت حاتيان إيو مريز تقبلتو حدري كتملسيا عدو عاويات قالا أوكو أي كتسمعني يا شعو أوك إن مفردخ نقومينا قداسي يعقوب زسورك شعو حتى أن كاوكاو شوعات تجيزز اللهم خوينم دياولس مسيران كتنسو سأركان قنا كاصحي شوعات تجيزز ورو خوينم من كريستوس مسيران ميتنسو أما خان إحنا هزو كريستيان إتا معالتتي أكس كاكن دزي تفرح خاوكونت نمعالت قويتا كمي كوينا كنصباك بأننا أمباركس قويتا خم بيينيت معالت خمز مساعيد فولتوني خمو نقحو خمزة لامات وسينجل معرف عسران روعتن فاضي 4 كلتي عزا سنمت زي زمر إزل عامة إلت فدا أما إلت داين أما إلت إجابير من تنبلع للنفس أما إتادهن ولدا ومدرني أما تاقب مهزان تا أما يلبس أو
لبسة فدا ويامط مطهاتة بقل أما يوقسنا بقرمت أودا عمي هاي تكست ويسطح مقواريتنا ويتنبه وكله زقبرنا بمبال تقليل أبيلو يقولصو قنا موداتا كله نقر قريو إيو سلازي رؤسخون كتو نسألته ونقحو قدما بيترس معرفة روعة فقرشو عتا ناتو هالين نحنا قنا نيتو نقحو زور قال زنقعنا ينمثل مخدعا أفتا معالت فردين زقربلنا حتى ملاش نمهاود اللوان دينا نتا معالتي بحق كم زيزلنا يودينا كنصبع ويس أيفالنان هزو كريستيان نتي كل استوهاونا سمعتا كنستوهالو اللي قبئنا كمتي هاوريا قدس باولوس آبنا يرومي ملأختو كل ذا تصغفة لتقساصة زيانة تصغفة كله تقساصنا نمهرنا إيو ستصحف رومي معرف 15 فقد 4 زوال إيو بشلل تنات كافت إزاز إغزاوير كنوصع يقبئنا اسكي بزعوا أتن 10 دناغ نذكر أتن 5 لبامات نقعين سلسانحا نتي مرعاو قبلا خمزاقحا أتن 15 دناغ القنا قويتانا كدونغي إيو إيلان كم زدق أسا أتي مرعاو مسمس أدما قبلو أتن سيان نتي مورات قندلن كبرها أنتفتنا قنا أتن قندلن زيت زيولو كوينو نتي مرعاو قبلو خم زي كالا أو ونجل تصحيفو قالو ماتويس ينجل معرف 5 كف قد حدا كسكا 10 سلستا اتي زيتي زين ورستو على عب مقبارة سناي زي صنحة تأزاز اكزاوير تحيسو نمساعة قويتا كي تدالو صنحة سويو مودعت ادمانا بخياتن محرق أم أسنان يخوون شعو زخوون بخياتن أوياتن نوعاتن ربحاو انتا ايو بعلو فتار كواي إيرو فتارم ناوت فات كخودو مسرائي من انت فتراتو خنبعيو قداسي أتناتيوس سلازي إذا حمشاي سنوات عاويصم مال اختاء أو هايمانتنا صنيعنا نزي زمان كنستوهالنن قام مسحاتيان كنحلن إيو أملاخ سلام بعلو نقول تناخم يقدسوا بتا قويتانا أملاخنا مدهنين أيس كريستوس زماس الله معالت خاعة بزي من كم انت كتركو نمنفسكم نفسكم سقاكم يحلوه قدما يتسلم قيم معرف 5 فقدي 23 أبعال دور زيتي لمن تعينا بقلتي نقبر تعينت متأساركا على زول دما أبعال دور زيتي زدالو المخنيات انترينا عوي هايمانتاو ميستر زحازتو فيت كوينو نرخو بحاطيرو نمقمع دور زويتي نايقويتانا داقماي مساعات تنسى أموتان فردن نذكر المعالتي مخاني فلت لكاون تأبوتاتنا كم زلوو اتي زدالو بقلتي نزي ميستر تنسى أموتان معالتي فردن بزغر ميستر زغال لسو كوينو نرخو زيد ما اتي عاتر نخاب 3 معالتي أماي بملاخ مس بقالي يبلع زي مالت اتي عاتر أماي تقاليخو بس بيسو 5 وقالا نحنا أول ميتنان بس بيسنان كم زيد نترفيه قداس كويتانا مدهانينا أيس كرسوس نخال أجيزة نفرد أوز مصل الأوان أو تنسى أزوكواي كم نتنسى كم نبقل زرئي إيو لأبوتات بيت كريستيان هايمانت أرثوذكس توهادو بتمساسالي اتي أمونكو بقلتي حالفون رخو سنناك سورنا زبل زي بقولة رعاتر ناحتيات ملكت يولو اتي ترى زي وقالة سلا زي قرط أمنا نتفقو زي كعا حاتيات كم منقسط سمايات كم زتف ويدما منقسط سمايات كم زي تقبلهم زرئي يولو اتي مريرن وررخات زقال صلن سنة في الجخعة بعلة مساعات تداليون زي سن حسب تنسى البنان زي نورسة أزيا مرار علة مخانا زملكت يولو ليقاونتي أبوتاتنا بزي مخنيات كعا عديتاتنا نهيمانتاو بعال زخونة بعال دورة زويتي بوكلتي يدالوا وقويتا عوداغمي مساعات كا أي تحفرنا عب دور زويتي نعلم زمخركا تداليكم صنحو إلكا زأززكا مبرات اللبنا كبره بحقي كاوز المات عالم أو صقنا ناو صدقي أمين كمتنا 10 دناقل اتن 5 زي تداليا زصنحا زي كونسي اتن 5 تداليا صنيحن مرعويان استقبلا انحناون كا عزقت حاتيات وصينا نمن قد صدقخا خنا مرح بمحرت عينخا تمتنا نموت نسها أو قعنا وسوهات لأجزاوير زنتان زغورين بأفتقوهان ملاكتي تأرمن لي بخالي تحس خسكا من الرخو سنايك النيات